مرحبا، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بألف خير وانتم تشوفون فيديو اليوم. طبعا اليوم جينا المكة المكرمة على مود نصلي صلاة المغرب، وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو حبايب قلبي، وخليكم ويانا. وهنا مكتوب رمضان كريم، ورمضان كريم عليكم وعلينا، ينعاد عليكم وعلينا بالصحة والسلامة ان شاء الله. وخليكم ويانا حبايب قلبي، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. هسه وصلنا المكة المكرمة. بعد ما خرج قد حلوة. هاي ايش قد حلو. خلي نشوف. بعد ازدحام على مي زمزم. هاي مي زمزم. بعد ازدحام عليه. هاي مي زمزم، ان شاء الله من قسمتكم، ان شاء الله من قسمتكم مي زمزم. طبعا هنا أمي تخربطت لأن هوسة وجبناها هنا. بس انضغطها. انت كيف حاسه الحين؟ الحمد لله. احسن؟ طيح شويه كذا، 5 دقائق 10 دقائق، بعدين اذا حسيت نفسك تمام تقدر تمشي، تمام؟ كثر خيرك. سويت زحمة عليكم. لا والله، لا، لا، بالعكس والله. احنا هنا في خدمتك يا ابو. اي والله. سويت زحمة. لا والله بالعكس. الله يبارك فيكم. اللهم امين يا رب، يبارك فيك ويتقبل منك يا رب. ارتاح يا خالد. ارتاح، خذ راحتك. وهسه حبايب قلبي طلعنا من مكة المكرمة ومتجهين إلى مسجد عائشة. طبعا رحنا هناك على مود ماما تعتمر البابا الله يرحمه. طبعا ماما حبت تسوي له عمره البابا، والله يكثر من امثالها ويحفظها ويخليها لنا. طبعا من بابا توفى لحد الان ماما مهتمة بينا وما مخليتنا محتاجين اي بشر، الحمد لله والشكر. الله انطانا هيجي ام حنينه، الله يخليها لنا ويعطيها الصحة والعافية، والله لا يحرمنا منها. وان شاء الله احنا شقد ما نقدر نوفيها هذا التعب اللي تعبته علينا يا رب العالمين. تحفظ امي وتعطيها الصحة والعافية وتخليها لنا، وتحفظ امهات امه محمد، وترحم كل ام متوفيه، والله يحفظ ابائكم وامهاتكم واخوانكم، وكل عام وانتم بالف خير صحة وسلامه يا رب العالمين. ما دام هسه صارت عيد الحمد لله وشكر، احنا بمكة المكرمة وكلش فرحانين، هاي اول عيد النا احنا بمكة المكرمة. وهسه حبايب قلبي خليكم ويانا، وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وعيدكم مبارك وايامكم سعيدة. السلام عليكم حبايبي. هسه احنا بمسجد عائشة عليه السلام، دا احرم لابو حيدر. حبايبي اليوم جاية دا نعمر لابو حيدر، الله إن شاء الله يرحمه، ان شاء واصل. الله واصل، والله يرحمه ان شاء الله. هاي مسجد عائشة. والله يخليك لنا يمه الله ويعطيك الصحة يسلمك والعافية. حبيبتي. وراح نروح المكة المكرمة. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. هسه دا اروح اني للمكة، دا اروح اعمر لابو حيدر الله يرحمه ان شاء الله بين ايديه، ان شاء الله بين ايديه. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. طبعا حبايبي شوفوا ايش مكتوب هنا. هسه الكتاب عيدكم مبارك، كل عام وانتم بألف خير حبايبي، صحة وسلامة إن شاء الله، ينعاد عليكم وعلينا بالصحة والسلامة، وكل عام وانتم بألف خير. كل عام وانتم بألف خير، صحة وسلامة إن شاء الله، وتحقيق الأماني. آمين يا رب العالمين. طبعا حاليا احنا بمكة المكرمة. وصلنا الحمد لله. وصلنا ايه. الحمد لله. نسوي عمرة لأبو حيدر. كيفك الثالث؟ وين انتم؟ هاي امي هنا تتحج، طبعا ما مبينة لنا هواية ما شاء الله معتمرين. طبعا حبايب قلبي، ولهنا ننهي الفيديو. ان شاء الله عجبكم، واذا عجبكم لا تنسونا بال like والاشتراك، والما مشترك بالقناة خل يشترك، فعل الجرس حبايب قلبي، والتقيكم فيديو الجاي. مع السلامة، bye bye.